هذا السيد قال لك الجن هو اللي بيعطى التليفون بالسحر. ناري يا الاخوان، هذا الشيء اللي غنعاود لكم في هاد story مخكم غيحبس. والسلام عليكم. وتيق ما تيق السخ هذاك. بابا بابا، جانا واحد التليفون باش نديروا ليه خبره تقنيه، لان السيد كان شك انه كيتجسس عليه شي واحد في هذاك الهاتف. ما علينا، وهذا الشيء اللي غادي نعاود لك الاخوان غادي يصدمكم، راسك غادي تفرقع. اسمع. اي شد روحك مليح. السيد على المهم، السيد على علاقة مع واحد السيده، ديك السيدة سحرات ليه، دارت ليه السحر، وهذيك السيدة هكات ليه التليفون. ما علينا، السيد جاب لنا التليفون، التليفون كندوزوه عادي، ما تلقاو فيه حتى شي حاجه، التليفون بحال قلتي نقي. والتليفون المشكلة كاين شي حويجات تنكليكيو عليهم، يعني ملي تنبغيو خصك تراو ال data. المهم هادشي تقني بزاف لما ندخل، ملي تنبغيو نكستراكتيو واحد ال data معينة اما كتبغيش، كتبان لك ها هي موجوده، ملي تتبغي ما تخرجها باش تشوف ما تتخليكش هكاك. ايوا اسمع، السيد ملي جا عندنا دابا، السيد اللهم بارك قاري شوية القران، تيدير الرقيه، طاح ليه شي سيد من العائلة في هذا، بدا تيرقيه، خرج هذاك تيدوي معاه، قال ليه انت اش بغيتي عندي، علاش داير بيا؟ قال لك اسيدي، قال ليه المهم بقى تيهضر معاه، قال ليه هذاك التليفون هي اللي دايرة ليا داك الشيء، هي اللي دايرة ليا. قال ليه قال ليه كاين السر في داك التليفون، قال ليه ولكن قال ليه راه ما غيلقاو والو، قال ليه حيدنا كلشي وما غيلقاو حتى شي حاجة. وراه دابا راه ما لقاو والو، الا سولتيهم راه ما لقاو والو. وفعلا السيد جا عندنا عرفنا ما لاقين والو، ملي قلنا قال لي راه هما اللي حيدوا هذاك الشيء. وفعلا الاخوان اقسم بالله التليفون، حتى انا تندير واحد random check، يعني هما واخا تيدوزوا بعض المرات كاين تليفون حتى انا كندوزو معاك على غفلة باش نشوف، كندير random check باش بعض المرات باش نكونترولي شغلي، تندير مرات انا اللي كندوز التليفون وانا اللي كيدوزو تنراقب انايا باش نشوف واش داكشي غادي هو هذاك. اقسم بالله الا كرفصني هذاك التليفون، تقسم لكم بالله الاخوان، تتكليكي باش تخرج data، تبان لك ال data كاينه، تبغي تخرجها ما تاد والو، ما تتبين لكش، التليفون ما فيهش وحق الله. المهم هاد السيد هذا نقول لكم اش قال لي، قال لي وعي الشباب بان هادشي راه كاين، ردوا بالكم الله يرحم لكم الوالدين. هاد السيد راه تبعوه في شحال من حاجة ما بغيتش نقولها، حيت كاينين ناس اللي غادي يقدروا يعرفوا شكون هو. المهم الله يرحم لكم الوالدين، اللي تيقول السحر وداكشي ما كاينش، راه وحق الله العظيم الا غير تيرقع، اقسم برب الكعبة لا كاين. وصدمات العمر شنو هي؟ هي انه اخوتي دوك الايامات اللي تندوز التليفون في النعاسي شي حاجة تتخنقني، اقسم برب الكعبة الاخوان كيخنقني 3 ايام وحق الله، وانا كاع ما عرفت نقول ابو غطاط ما عرفت شنو هو هادشي. وا صاحبي، وا صاحبي، ما يمكنش، ما يمكنش. قصة من القصص الاخرى التي عشتها. يا والله غيكذب ويخرج.